أننا على أبواب نصر كبير. أعيدكم أن هذا النصر لن يتوقف عند حدود العراق، ولن يتوقف عند حدود الشام، سنستمر إلى عقر دارهم، وسنحرر أرض الجزيرة العربية والحجاز، وسنعيد منطقتنا في المنطقة الشرقية والحجاز والمدينة ومكة، إلى أن تعيش كما كانوا يعيشون علمائنا تحت راية الإسلام الواحد. صل على محمد وآل محمد. يريد يرجعنا، ليه يرجعون علماء، يرجعون، يريد يحرر من خلال العراق، يحرر الجزيرة العربية والحجاز. أشوفك الجزيرة العربية اللي أنت تريد تحررها، لك انتو شنو؟ شباب انطوني قبل اعبر، قبل لا تحول، قبل اعبر لعلى الجزيرة العربية. شوف الجزيرة العربية اللي يريد يحررها، لك شو تحرر؟ باوع، باع الإمارات، باع الخليج، باع السعودية، لك شو تحرر؟ انت وين عايش؟ انتو وين عايشين؟ انتو صدق تحجون؟ لك انتو الباص ما صانع. والله العظيم لك ماكينة مال خياطة ما صانعين. لك العباية اللي انت لابسها، رجعني عليه، العباية اللي انت لابسها صنع اجنبي، العمامة اللي انت لابسها صنع اجنبي، الساعة اللي انت لابسها صنع اجنبي، منين تحررها؟ انت اخرك تخلص الخطبة تشوف شو مسوين غدا. يريد يحرر هاي المدن، انطيه اياه، يريد يحرر هاي المدن. وين المدن اللي يريد يحررها؟ خلي يشوفوها العالم. شو تحرر؟ تحرر هاي؟ والله العظيم هذول ناس ما يستوعبون ايش دا يحجون، واكو ناس هواي مصدقتهم. انا ما دا افتهم انت شو تريد تحرر؟ شنو انتو تدرون ايش سويتوا بالعراق؟ سويتوا خراب، سويتوا دمار على مود تطبون لهاي البلدان. وهذا حلم، هذا حلم، هذول عالم عبروا.